السلام عليكم. دونك هاد الفيديو غادي يكون خاص بلا trigonométrie partie 2 بالنسبة للترون كومان. دونك on va parler هنايا sur les équations trigonométriques. Donc la première partie quand ça concernait la trigonométrie, une introduction à la trigonométrie en général. On a commencé à donner la définition des valeurs trigonométriques ou le cercle. On a défini la définition ديالهم certaines relations فيهم. D'abord, on a les équations trigonométriques. Donc, on a trois types d'équations. Et après, on va passer aussi aux inéquations trigonométriques, المتراجحات. Donc, الفقرة الأولى نهضروا على المعادلات من بعد المتراجحات. Donc, chaque équation trigonométrique, تكون عندنا trois types. تكون عندنا على les formes trigonométriques, عندنا soit sinus x égale à une valeur 1, ou là cosinus x égale a, et tangente x égale a. Donc on a la première équation, c'est le sinus x égale une valeur, ou la cosinus x égale une valeur, ou la tangente x égale une valeur. Pour la équation, on a une manière de résoudre, pour la résoudre. Donc, pour bien comprendre les solutions d'IANA, il faut la notion de cercle. Il faut arriver à l'imaginer dans nos têtes. Donc, on peut تخيلوا الدائرة المثلثية في راسنا وفاهمينها مزيان وعارفين منين جاو لي فالور la résolution des équations تجي سهلة وحتى quand on passera aux inéquations ملي تندوزو les équations غادي يبان لنا عاوتاني حتى الطريقة كيفاش نديرو لي سوليسيون ملي تيجيو. Donc la première chose غنبداو بالكوسينوس x. cos x égale à certaine valeur a. Donc هنايا تعرفوا la première condition عندنا قبل ما نبداو la solution خاصنا نشوفو le a, la valeur de a كي دايره. Donc on ne peut pas prendre une valeur ديال a اللي تكون ما تتساويناش les valeurs possibles ديال الكوسينوس والسينوس. حنا في الكوسينوس والسينوس عندنا première chose عندنا le cercle trigonométrique. عندنا هاد لاكس هذا هو ديال الكوسينوس وهذا ديال السينوس، وعندنا لا طونجونت تكون هنايا لا بروجيكسيون عليه تكون هي لا طونجونت ديال اكس. دونك كوسينوس تياخد دي فالور هنا، هذا لاكس ديال الكوسينوس تيكون عندنا لا فالور زيرو هنا، لا فالور ماكسيمال تتكون هي واحد، لا فالور مينيمال تتكون موان زان. ميم شوز بور لو سينوس تتكون عندنا زيرو هنا، وهنا توصل لا فالور ماكسيمال هي واحد، لا فالور مينيمال هي ناقص واحد. دونك en général la tangente عندنا تيمشي plus l'infini وتيمشي لموان l'infini وهنا عنده le zéro. Donc pour le cosinus de n'importe quelle valeur reste compris entre moins 1 et 1. La même chose pour le sinus de x qui compte une valeur comprise entre moins 1 et 1. يعني هنا تكون une équation cosinus x égale une valeur، هاد لو a خاصو يكون ما يكونش كبر من واحد وما يكونش صغر من ناقص واحد، خاصو يكون une valeur اللي comprise entre ces deux valeurs، يكون محصور ما بين هاد لي جوج. Donc on va la première condition. Si donc on dit cosinus x égale à a, si a supérieur à 1 ou a inférieur à moins 1, donc s égale l'ensemble vide. إذا كان هاد a كبر من واحد أو صغر من ناقص واحد ما كاينش solution تتكون مجموعة الفارغة. Une solution, l'ensemble des solutions تتكون l'ensemble vide. sinon فتكون عندي تنشوفو هاد لا فالور ديالنا a تكون واحد تكون عندي cos si a est comprise entre moins 1 et 1 alors غتكون عندي أنا cosinus x تساوي un certain cos واحد ألفا. هاد ألفا اون جينيرال في لي زيكزارسيس تيعطيونا تكون ألفا تيكون هاد لا فالور هادي أ تنمشيو للطابلو ديالنا طابلو تريغونوميتريك تنلقاو
لونغل كوريسبوندونت لهاد لا فالور هي تتكون عندي هنا. يعني هاد القيمة هادي تلقاوها هي الكوسينوس ديال واحد الزاوية معينة براديان، تناخدوها تتكون عندي هنايا، تناخدو هادي. دونك وبالتالي لي سوليسيون ديالي تيكونو هما اس ايكال تتكون عندي هي الفا هادي بلس 2 كابي. دوزيام سوليسيون هو الفا موان الفا بلس 2 كابي. دونك هنايا عندي دو سوليسيون تيكونو نيتيجيو. دونك عندي ليكسبليكاسيون هنا. دونك ملي تلقى واحد لا فالور تتكون عندي ا محصورة ما بين ناقص واحد و واحد. دونك إذا كانت ا محصورة بين ناقص واحد و واحد صافي دير تنتمي شي بلاصة هنا في هاد لاكس هذا في الكوسينوس. دونك ايماجينو كانت ديك الأ هي هادي، هادي هي الأ صفر وصلة شي حاجة. دونك هادي تندير هي الإسقاط ديال واحد لا فالور من هادي، هاد الفالور هي ألفا. دونك هاد ألفا، هاد لونغل ألفا هي اللي درت هنايا، هي هادي. دونك هي هاد لونغل هادي. دونك مادامت هادي ألفا عندها هاد الزاوية هنايا، دونك ألفا تتكون عندي تا هنا بسيس كورفيلين. دونك تتكون عندها اون اوتر فالور تا هي عندها الميم كوسينوس اللي هي لا سيميتريك ديالها بارابور ا لاكس ديال الكوسينوس تكون عندي هي هادي. حنا عارفين لورينطاسيون ديالنا هي هادي لو سونس بوزيتيف. دونك إلا مشيت لهاد الجهة هنا تكون عندي موان ألفا. دونك هاد لونغل هاد لونغل بلس ألفا اي موان ألفا عندهم الميم كوسينوس اللي هو أ، ميم كوسينوس. دونك هما لي دو سوليسيون تيكون عندي هنايا ألفا اي موان ألفا. دونك هذا بور لو كوسينوس. بور لو سينوس تكون عندي بريسك لا ميم شوز، غير جوست بوزيسيونمون تيكون عندي مختلف. يكون عندي مختلف هنايا على هادي. فإذا كانت عندي اون ايكواسيون sinus x égale un certain b, ناخدو un b, si b supérieur à 1 ou b inférieur à moins 1 la même chose. إذا كان b كبر من واحد ولا صغر من ناقص واحد فما كاينش سوليسيون، ميمكنش يكون عندي اون فالور ديال السينوس هنايا أو لهنايا. السينوس والكوسينوس ما بين واحد وناقص واحد. دونك إذا كان هادي فغتكون اس l'ensemble de solution هي l'ensemble vide. Sinon غادي نشوف إذا كان premier cas. Deuxième cas, si b est compris entre moins 1 et 1 alors في هاد الحالة ممكن ناخد une solution. La solution ديالي تتكون هي la même chose. هاد la valeur b تعطيوها en général تتكون عندي une valeur اللي كاينة في الطابلو ديال لي فالور ديالنا. فغناخدها غتكون عندي دونك ديك الساعة سينوس x تتساوي واحد سيغتان سينوس واحد بيتا. هاد بيتا هي لونغل ديالي. غتكون عندي مثلا ناخدو ساغي تريغونوميتريك ونبدلوها فيه. دونك هاد بي غيكون عندي في السينوس هنايا، هاد بي غناخد الاسقاط ديالو سور بلوتو لابسيس كورفيلين كوريسبوندون، ناخدو الزاوية المقابلة ليه ولا الفصول المنحني ديالو. فغادي تكون عندي هاد الزاوية هادي هي بيتا. دونك هادي عندها هاد لونغل هذا، هادي تنجبدوها الطابلو بيريوديك، ماشي الطابلو بيريوديك بليتو جدول طابلو تريغونوميتريك ديال سيغتان فالور لي فالور بارتيكوليير ديالو، سيغتان فالور بارتيكوليير اللي عندنا الكوسينوس ديالهم والسينوس ديالهم. فغادي تكون وحده منهم تيعطيو في لي زيكزامبل غالبا دون دي زيكزامبل اللي معروفين دون با نيمبورت كال فالور. دونك تتكون عندي هي هاد بيتا. دونك هاد بيتا غتكون هي اللي غنديرو هنا، ولكن تنشوفو من هاد البوان هذا ندو سي لا بروجيكسيون ديال ماشي غير هادي بوحدها، ولكن ممكن تكون هنايا. فهادي حتى هي ممكن تكون عندها الميم فالور ديال السينوس. دونك هاد الزاويه هادي نورمالمون خاصها تكون الزاويه من هنا حتى لهنا. فهاد الزاويه من هنا حتى هنا شحال هي؟ نورمالمون عندي هاد لا ميم فالور هي اللي عندي هنا، وتعرفوا اننا حنا عندنا هنا هي بي. دونك هنا زيرو، هنا بي سور دو، وهنايا بي. الوغ باش نوصل انا هنا لا فالور هنايا خاصني ندير بي كامله ناقصه هادي. دونك سي بي موان
bêta. Donc, elle est P moins bêta. Donc, bêta et P moins bêta, tu connais le même sinus, les voies B. Donc, la solution d'IALI, tu connais l'ensemble de solutions d'IALI, tu connais S égale. Donc, première solution, bêta, plus 2kπ. Deuxième solution, pi moins bêta, plus 2kπ. Tu connais les deux solutions d'IALI, une équation, il y a sinus. Une équation de sinus, tu connais les deux solutions d'IALI. On va dire des exemples, mais je ne sais pas. Donc, le troisième cas, il y a des tangentes. Il y a une équation de tangente. Par exemple, équation tangente 1, x égale à 1. Donc, il y a une petite condition à la x. Il y a x x ou y, on n'a pas de problème. Cosinus de ay valeur, on peut نحسبها. Mais pour la tangente, la tangente n'est pas définie pour les valeurs de pi sur 2 et moins pi sur 2 sur le trigonomètre. Mais nous projection là, il faut que les parallèles à la. Donc on ne peut pas prendre n'importe quelle valeur. Donc x, donc on écrit que l'équation tangente x est définie sur R si domaine de définition domaine de définition x appartient à un intervalle à R moins pi sur 2 plus k pi. Les multiples de pi sur 2 يعني مضاعفات ديال pi sur 2 اللي كاين مش مضاعفات ديالها ولكن موديلو كابي. دونك موديلو بي يعني من تيكون عندي بي سور 2 هادي ولا نزيد عليها بي ولا نزيد عليها بي اخرى ولا نزيد عليها بي ولا نزيد عليها بي. دونك سي فالور لا ما عندهمش ما تيكونش عندهم طونجون ما نقدروش نحسبوه وبالتالي تنحيدوهم من الحساب ديالنا تنخدمو غير بلي فالور العاديين اللي محصورين ما بين هنا حتى لهنا وعاوتاني من هنا حتى لهنايا. ما هاد لا فالور هادي وهاد لا فالور هادي ولي ملتيبل ديالهم المضاعفات ديالهم ما تناخدوهمش. Donc, c'est la première condition. Et pour la solution d'IALI, il existe un certain alpha. Donc, alpha appartient à l'intervalle de moins pi sur 2, pi sur 2, pi sur 2 moins pi sur 2, mais l'intervalle, tel que on dit tangente x تساوي tangente alpha. تنخدم الطابلو ديال لي فالور بارتيكوليير ديالنا تيكون وحده من داك الجدول تكون شي وحده من القيم ديالهم هما تيكون عندنا هنايا من فالور ديال واحد لونغ ديال القيمه ديال السيزاويه. دونك ديك الساعه تيولي عندي واحد السوليسيون ديالي هو اس تساوي هو الفا بلس k pi tel que هنا كانت appartient à z. تيكون عندي هنا حل واحد تيكونوش جوج بحال اللي كان عندي هنا ولا اللي كان عندي في الكوسينوس ميتو هنايا وهنا. دونك تيكون عندي غير حل واحد ولكن هنا حل واحد ما عنديش دو كابي عندي كابي تنزيدو غير دومي سيركل غير نص دورة تنزيدو المضاعفة ديال بي اللي هي نص دورة حيت بي عارفينها من هنا من زيرو حتى لهنا بي ملي تنكملو الدورة تتولي عندي دو بي. حنا تنزيدو غير نص دورة علاش حقاش أي نقطة مثلا هادي ألفا عندها واحد طونجونت فإلا زدت عليها بي غنزيد نص دورة غنولي هنايا وهاد النقطة هادي تا هي عندها نفس طونجونت داكوغ. إلا كانت هنا فتيكون عندي واحد طونجونت وإلا زدت عليها نص دورة تنولي هنايا تولي عندي نفس طونجونت. دونك تنزيدو نص دورة يعني جوج زوايا. نورمالمون هادي راه فيها جوج ديال النقط كاينين في كل في شاك تور
ولا في كل دورة وحدة أو لا واحد دائرة وحدة. دونك هذا بالنسبة للفقرة ديال المعادلات، نتمنى تكون واضحة. غادي نشوف فيديو آخر باش ندير فيه الآخر لي زينيكواسيون ولا المتراجحات، وندوزو من بعد لي زابليكاسيون.